الأحجار الكريمة هي معادن نادرة تتميز بجمالها وصلابتها، مما يجعلها رمزاً للثروة والفخامة. كل حجر له قصة فريدة، مثل الألماس الذي يعتبر أقوى المعادن، والزمرد الذي يرمز للحب والنجاح. هل تعلم أن الياقوت يأتي بألوان متعددة، لكن الأحمر هو الأكثر شهرة؟ والأوبال الذي يتلألأ بألوان قوس قزح يعتبر من الأحجار السحرية. هذه الأحجار ليست مجرد زينة، بل تحمل طاقة خاصة، ويعتقد الكثيرون أنها تجلب الحظ والسعادة. في عالم الأحجار الكريمة، كل حجر هو كنز ينتظر من يكتشفه.